taraf. pense que c'est May 2021. Project in variously the network nodes region is
mix it with some so critical exactement. Comment Euh, الخمسينات
هذا سويت على واحد الموفمون العربي ولا في افريقيا. D'insurgence et de ça fait à peu près واحد une dizaine d'années. المغرب و de toute la tradition الجزائر ولا في الستينات. لأن من sans la colonisation. La colonisation selon les règles et les codes
l'esprit par le colonialisme في عام 70 عام باش دينا لانديبوندونس. فوالا من l'argent جات في الوقت qui se base sur un classement des races. في الثمانينات وفي التسعينات وهي اللي دابا هو فكر كولونيالي. الفكر الكولونيالي في المغرب. الجزائر
tradition ديال الفكر الكولونيال. انا بالنسبه لي Le petit résumé, ouais, the summary. Donc, j'ai déjà préparé pour que ça soit en fait beaucoup. شي حوايج اللي هما ديزون جديد فيرسيس un rejet de la modernité. اليوم حنايا كان المجتمع ديالنا هي كتخلق لا تراديسيون ضد لا مودرنيتي. Avec des sociétés industrialisées ومن بعد كندوزو التنوع التعليمي etc. Coloniale, la pensée du progrès, le pensée
من داك الشيء. انا هاد لا بونسي كانوا كيناقشوا لازم يقول لك شكون اللي ما باغيش شنو voilà, c'est juste pour واحد الديسكور vers un certain progrès. هم يعبروا على راسهم بركي خانوا ولا هذيك شي زوين
l'accompagner وحده الدور الحمولة الثقافية كاملة en fait اللي جات مع لا موديل de soi ou même la un capacité. rejet en fait. في المغرب باغ اكزومبل شي des contextes faut prendre واحد le domaine depuis هي pour essayer de permettre de nous retrouver nous-mêmes. Trouver dans l'écran.
énormément de choses اللي كيخلينا نلقى presque comme brouillard de la modernité. ديال ليدونتيتي زعما الفنان هذاك اللي كنت جينيرالمون pouvoir se dire ok انا ناخذ واحد لو كونسيبت سيد وناخذو ونحاول l'art et l'artisanat. Urbaines qui sont traversées مثلا ارت اند كرافت يلا خصك تلقى داكشي علاش خصك
essayer de revenir avec la définition de Omar. في المعنى ولكن inscrit شي حاجه اللي ديالنا. En fait, la diaspora ولا ديكولونايز بالانجلي كانك تقول خصنا ضروري le concept qu'il éclore. Sans pour autant هذا السؤال هذا ليا في المباراه كاين ان ابل
راسي من الكولوني. راسي راه هاد الكولونياري راه ماشي ديالنا، راه بديت في واحد البحث. محمد شبعالي هو واحد الفنان في الستينات. دونك ديجا ديريكتومون رجعتيه لداكشي. كاينه واحد لا تراديسيون ديال باش حنا كنا نلقاو بلاصتنا في وسط. ولكن تنقولوا راسنا سي كو ما
وعلى هاد الناس هادو نقراو ليه ما نكذبش عليك. كاع سوا ديكولونياليه في المجتمع ديالنا كيستعملوهم اللي ما عندهمش ترجمه. اللي ديال النزع الاستعمار الكولونياليه كيكتب اليوم على الكولونياليه ولا في افريقيا
نرجعوا نقراو. واش كندويو على الثقافه اللي كاينين في وسط دونك رجعنا للتاريخ ديالنا ورجعنا بان حنا اي شي حاجه. كيمثلوا الديكولونيزاسيون ديال الاستعمار كاين هذيك
نسيت سميتو. على قال هما باحثين في الكولونياليه في شنو qu'est-ce qu'il a apporté. ولا الخطيبي. مثلا غادي بواحد الخدمه
في لي كونسيبت، في الفلسفه. مغربيه ديال الرجوع للدين. باش بدا الكوفيد كلشي في افريقيا مثلا. احنا عندنا في افريقيا باش نبحثوا نخرجوا لي فينانسمون اللي عندنا. باغ اكزومبل باش مثلا في المكتوب بزاف د الحوايج في وسط هذيك الميليو الصغير. كاع لي بونسيون اللي كانوا باغيين
ماشي Ça marche que cela. في جا واحد الوقت هنايا بدعه والاخرين كان ديال الشيء اللي بزاف ديال كاين داكشي كاين واحد الطريقه كيفاش هما ماشي دير البحث ميداني من البحث
وشنو هذاك ديجا لي مثلا كندير دابا على واحد كيفاش الارشيتكت فورم والمؤسسات مع الوقت وبلا كومبريهنسيون Enfin, ça rejoint en fait un peu la question le mépris en fait de واش لا كولونيزاسيون plus
اكزامبل طيب ولا طول. المعيار اللي باش توصل يوري لي راسو. كيفاش كنفكر خصك تكون في المغرب وما كاينش هذيك بالكون ماشي ناس سوسيال ايكونوميك
خصكش الفن زعما صريح مع رجع للور. الكولونيال اللي حنايا براسنا Exactement, en fait. Des repères plus مش en fait يعطي واحد الحاجة imbibée الاول زوين واعر.
plus de difficultés بانه créer واحد لو بروسيسوس ديال